مجوهرات أحلام تروج للماسونية، والجمهور يهاجم ما قامت به على المسرح بدون خجل. الفنانة أحلام تتصدر محركات البحث بعد حفلها الأخير في الرياض وإطلالتها المثيرة للجدل على المسرح بعد ارتدائها مجوهرات ألماسية برموز غريبة اعتبرها البعض تحتوي رموزا ماسونية. وكانت أحلام تعرضت لاتهامات مماثلة في حفل سابق وهي ترتدي رمزا مشابها، بينما انتقد البعض إسراف أحلام في مجوهراتها وأنها على حد تعبيرهم يمكنها أن تحل أزمة إنسانية. جمهور الملكة لم يسكت على الانتقادات، معتبرين أنها اتهامات سخيفة وأن أحلام معروفة باختيار المجوهرات الغريبة ومن حقها التمتع بثروتها، وأنها لا تتأخر بأعمال الخير وتبرعات بنفس الوقت. هل تروج أحلام للماسونية فعلا أم أنها اتهامات سخيفة؟ وهل تبالغ في مجوهراتها أم أنها حرة فيما ترتدي؟